السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم راح نشوفوا des lois de probabilité continue. Donc on fait un petit rappel. Une variable aléatoire continue. C'est quoi? C'est une application qui pour chaque événement oméga, petit oméga de grand oméga, اللي هو حدث عشوائي, on va lui affecter via la variable aléatoire x une valeur réelle ou un intervalle de valeur réelle. معناها كل متغير عشوائية مستمرة تأخذ كل حدث من أوميغا وترفق له قيمة حقيقية ولا مجال من الأعداد الحقيقية. من بين أمثلة اللي نقدروا نستعملوها المتغيرات العشوائية المستمرة مثلا لا durée de vie d'une lampe, معناها شحال une lampe رايحة تشد وقت. au fur et à mesure يبقى الوقت يفوت يبقى هذيك المتغيرة تنقص تنتهي مدة الصلاحية تاعها مدة الاستعمال تاعها. le temps d'attente pour avoir le bus, الوقت اللي تبقى تقرا فيه باه لو بوس يلحق. la longueur de cheveux, le salaire d'un individu, etc. كاين دو فونكسيون كي كاركتيريز لا فاريابل aléatoire continue. زوج دوال اللي نقدروا بهم نعرفوا المتغيرات تاعنا المستمره اللي هي لا لوا دو دونسيتي اللي تكون عاده مستمره تكون بالشكل هذا تكون موجبه طبعا, ولا فونكسيون دو ريبارتيسيون اللي هي تلايم المجموع تكامل الاحتمالات من اجل القيم اللي الممكنه لاكس راح تكون محدوده بواحد. ليسبيرونس نحسبوها بالعلاقه x مضروب في f de x, ولا فاريونس نحسبوها بنفس القاعده اللي تعودنا نتعاملوا معها, وهي espérance de x تربيع ناقص l'espérance تربيع de x. لا فاريونس ما هي الا سيغما تربيع معناها ليكارتيب مربع. من بين لي لوا قوانين الاحتمالات المستمره نقدروا نلقاو l'exponentielle, l'uniforme continu, qui de Weibull, gamma, bêta, la loi normale ولا نعيطوها غوسيان, le log normal, la loi student. على كل حال حنا ما راح نشوفوا كامل هادو, حنا راح نكونسونطرو على ثلاثه, راح نركزوا على ثلاثه تاع احتمالات قواعد الاحتمالات المستمره اللي هي l'uniforme continu, l'exponentielle ولا loi normale ولا la loi de Gauss. نبداو مباشره. la loi uniforme واش هي c'est une loi, donc une loi uniforme sur un intervalle généralement A, B. Et la loi de probabilité dont la densité f est la fonction constante définie par. Elle prend 0 si x est inférieur à A. Elle prend 1 sur B moins A si A est entre A et B. Et 0 si x est supérieur à B. Donc l'espérance taha c'est B moins 1 sur 2. La variance taha c'est B moins A puissance 2 divisé par 12. On peut la représenter par le schéma suivant. Donc avant A c'est nul, après B c'est nul, entre l'intervalle A et B elle prend la valeur 1 de B moins A qui est la moyenne. هذه ما هي إلا B moins A divisé pour toute la longueur. Donc le 1 il y a la probabilité complète, elle est divisée sur tous les éléments 1 par 1 qui représente B moins A. élément possible qui existe هنا معناها وتعطي تكون من الشكل هذا مستمرة. donc كاينه aussi une deuxième loi اللي نعيطولها la loi exponentielle, عندها un paramètre θ qui la caractérise et elle est de la forme suivante. donc cette loi exponentielle تدي f de x θ exponentielle moins θ x إلا كي x كانت كبيرة من الصفر, وتدي القيمة صفر إلا كانت x أصغر من الصفر. généralement نستعملوها pour la durée de vie d'un matériel كما قلنا ساعتنا d'une lampe, la vie d'un vivant, durée de chômage. donc عادة les durées يكونوا كبار ومن بعد عادة يبداو يصغروا. aussi la fonction de répartition تاعها من الشكل هذا دونك كنا شفناه, l'espérance تاعها toujours واحد على ثيتا, ولا فاريونس تاعها سي toujours واحد على ثيتا تربيع. شكلها يكون من هذا النوع. عادة لي طون عادة كي تكون تقرا في حاجة مثلا عادة الوقت يكون كبير ومن بعد يبدا ينقص حتى تحقق ذاك الحدث تاعك. دونك يكون من الشكل هذا لا فونكسيون دو دونسيتي تاع لا فونكسيون الاكس لا فاريابل اكس كي سوي اون لوا اكسبونونسيال. لا لوا دو غوس, هذه لا لوا دو غوس سي اون فاموز لوا, وسي نعيطوا لها لا لوا نورمال ونعيطوا لها لا لوا دو لا بلاس غوس. هادو لي نون تاع غوس اي لا بلاس سي دو ماتيماتيسيان كي اون travaillé sur ce type de loi. Elle dépend de deux paramètres متعلقه بزوج تاع دونك ليسبيرونس نعيطوا لها مو ولا ام quelquefois في لا ليتيراتور, وليكارتيب اللي هو سيغما. دونك الشكل تاعها يكون من هذا النوع f de x égale 1 sur sigma la racine تاع 2pi l'exponentielle تاع x moins m la moyenne puissance 2 divisé par 2 sigma puissance 2.
tel que x appartient à R. Donc la moyenne تاعها c'est tout à fait M ما هو إلا ولا la variance ما هي إلا سيغما. Donc عادة la variance هنا في الحالة هذه la variance هي نفسها l'écart type. La loi de Gauss عندها الصفة هذه نجي sous forme de cloche. La moyenne هي الوسط تاعها ومنها l'écart type. Donc هنا عادة البروميي هذا الربع الأول من المعلومات هذا الربع الثاني من المعلومات وهذا الربع الرابع وهذا الربع الثالث وهذا الربع الرابع. دونك الربع الأول هنا كاين سيغما بلس سيغما موان سيغما. باغ اكزومبل دونك هذه la courbe de Gauss en cloche de la distribution normale de l'intelligence. Donc elle est près de la référence suivante. Donc هنا مثلا la moyenne إنسان عنده une intelligence عادية باه يكون super intelligent يكون عنده plus donc plutôt la moyenne هنا من 100 حتى زائد 115 و100 حتى ناقص 15 معناها حتى 85 معناها منا لا لوا الانتيليجنس موين. هذا النطاق تاع الناس العاديين من اتجاه اليمين معناها تنطلق من سيغما تدي عاود 115 حتى 130 معناها بلس ان سيغما بلس دو سيغما انتيليجنس سوبيريور. معناها كنا نهبطوا في الاتجاه الاخر ثاني ب 15 ب 2 سيغما دونك ان سيغما موان دو سيغما. انتيليجنس فابل الناس زعما اللي عندهم شويه خلل ولا عندهم يعني ضعف في الذكاء. الشيء اللي راه متبقي دونك نعيطوا له QI inférieur à 70 اللي عندهم خلل متأخر يمثلوا 2.3%. هذه النسبة تمثل 13.5%. النسبة هذه اللي فيها هذوك الجزئين تمثل 68%. معناها أكثرية الناس يكونوا عندهم ذكاء متوسط قلة يكونوا عندهم نقص كبير وقلة يكونوا أذكياء بزاف وقلة أقل منها معناها قليلة اللي يكون عندهم سوبر جيني زعما وهادو أصلا يمثلوا 2.3%. وهنا 2.3% تاع اللي فريمون عندهم دي غوطار الله يعافينا ويعافيكم فاني يكونوا قلة. دونك على كل حال رانا نشوفوا بلي لا لوا نورمال نستعملوها في امور من هذا الشيء وراكم تشوف دائما بلي لا موين تاعها تكون في الوسط. ليكار تيب من عادة يمثل لا موين تاع هذيك الظاهرة. لو دوزيام ايكار تيب معناها ايكار تيب من هنا مشينا هنا نفكركم باللي ليسبيرونس ام راه عندنا 100 ليكار تيب راه عندنا 15 دونك كون نزيد نمشي ب 15 ندخل في واحد الفئه اللي هي جايه متميزه. كون نخرج منها نهود منها ب 15 نكون في الحدود تاع لا موين انتيليجنس. كون نزيد نهود بسيغما راني نطيح في فئه ثانيه عاود كاتيجوري سبيسيفيك متميزه عندهم انتيليجنس فابل ذكاء ضعيف يعني في معناها هنا دوك غادي يكون تلايم هادو كامل راح تصيب 100%. تري يوتيليزي راح من بعد نديروا عليها درس خاص وحدها مفصل. لا لو يونيفورم عندها الخاصيه تاعها انها تكون دائما مترتبه هكا تروح لشكل مترتب تبدا من A تكمل عند B وتحكم نفس الصفه. لا لوا دو غوس اللي تري لا بلوز يوتيليزي. لا لوا اكسبونونسيال عاده تكون عندنا قضيه تاع ازمنه تاع وقت تقارع باه يجي البيس وقت تحسب مثلا لا دوري دو في تاع اون لامب تاع اكسيتيرا. دونك وهادو بما انهم دي لوا ايزويال رانا نشوفوا بلي ليسبيرونس ما تروحش تطبق القاعده وتعاود تحسب كامل من جديد وتقول او دو اكس سي ايغال اكس فوا اف دو اكس. خاطركم تشوفوا ديجا هنا اف دو اكس مثلا في الغوس كبيره سي كومبليكي باه دير لو كالكول مباشره. يا في الجدول هذا رانا عندنا علاقه تاع ليسبيرونس اوسي تاع ليسبيرونس تاع الاكسبونونسيال بور لا فاريونس اوسي سي لا ميم شوز. دونك الحمد لله في الدرس هذا رانا شفنا بلي كاين ثلاثه تاع لي لوا اللي تقدر اون لوا اون فاريابل اكس كونتينيو فاريابل كونتينيو تتبعهم اللي هما يونيفورم اكسبونونسيال نورمال ومن بعد نحكموا ان شاء الله كل وحده على حده. نعاود نذكركم باللي كاين بزاف تاع لي لوا كاين منهم اللي يتبعهم اون فاريابل aléatoire discrète كيما اللي شفنا برنوي يونيفورم بينوميال بواسون. La géométrie, ça on n'a pas vu, mais elle ressemble à celle de Pascal. La loi géométrique, la loi de Pascal. Ou fait le continu, on a l'uniforme continu, l'exponentielle, la loi de Gauss, qui est le qui de le web, le gamma, le bêta, le log normal, هذو ما شفناهمش. لكل حال رانا شفنا المهمين والله يجعل البركة. Donc نذكركم باه تابونو باه تلايكو le contenu, تعطوني les remarques تاعكم, les commentaires. Merci beaucoup et partagez avec vos camarades. Bon courage. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.